السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير، ونلقاكم الفيديو ديالي في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم مع فيديو جديد. اليوم بديت معكم من الغدا. هنايا وجدنا واحد القصريه ديال الكسكسو فاعله تاركه. هنايا غادي يجيكم يعني تجيكم بلاصة مبدله. هنايا كاينه عند لوستي. المهم جيت عند لوستي. هنايا وصل وقت الغدا، غادي نتغداو. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. بعد ما تغدينا خرجنا مشينا لواحد station. هنايا بالنسبة للمدينة هذه راه مدينة كلميم. يعني كان عندي واحد الغرض ضروري وجيت ليه. صراحة جيت عند واحد الشخص اللي عزيز وديما كنهضروا، والحمد لله كتاب وتلاقينا. تفاصيل كاملين ان شاء الله غادي تشوفوهم في الفيديو الماجي. المهم هنايا خرجنا مشينا لواحد station كاين شوية يعني في الخرجه ديال كلميم، هو اللي كيسبق عاد كتدخلي المدينة، يعني كتبقاي ليه هو الاول عاد كتدخلي لداخل المدينة. صراحة مدينة كلميم كتعجبني بزاف وماشي اول مرة كنمشي ليها، يعني كنمشي ليها وكنولف فيها. المهم هنا جينا station، صراحة كان الريح بزاف ما قدرناش نجلسو فيه، كان الريح بزاف. وحتى بالنسبة للالعاب كنا لقيناهم مازال ما داروش ليهم افتتاح. المهم غير شفنا الريح يعني قوي صراحة، كنا غادي نجلسو تما وشنا الريح يعني مشات بزاف. وكيف ما قلت لكم الالعاب مازال ما داروش لهم افتتاح. صافي ورجعنا في حالنا. هاد البلاصة صراحة زوينة، ونقدر نقول لكم هي الوحيدة اللي كاينه زعما espace familial اللي كاينه في كلميم، هي هاد البلاصة. المهم ما بعيداش بزاف على المدينة، اصلا مدينة كلميم صغيرة يعني كل شيء قريب، وصراحة مدينة اللي زوينة وناسها زوينين. المهم هنايا كيف ما قلت لكم جينا لهاد ال station، هو نقي وزوين يعني، و déjà كليت فيه يعني الماكلة ديالو زوينة متنفس. غير داك النهار كيف ما قلت لكم كان الريح يعني كان البرد والريح ما قدرناش نجلسو. مشيت حتى بغيت نجلس شوية قلت لهم راه كاين الريح، حتى بستي قالت لي كاين الريح. صافي قلت لها يلاه نمشيو، معليش يلاه نمشيو. ومشينا. من بعد البنات هنايا كنوريكم، المهم غادي نشارك معكم غير البلاصة. جات في الخرجه يعني كتفوتي شوية كلميم كتخرجي منه شوية كتلقاي هاد station، يعني espace كيف ما قلت لكم زوين نقي، فيه l'animation يعني كيديروا الموسيقى، كيلعبوا فيه الدراري الصغار. غير هاد الالعاب قالوا لينا يعني جددوهم عاودوهم ومازال ما داروش لهم افتتاح. من بعد البنات قلت علاش ما نمشيش للسوق نصور لكم شوية. صراحة هاد البلاصة وقيله سميتها اللي غنصور لكم سميتها شارع موريتان. صراحة يعني عطا الله ما تشوفوا، كاين مليحفات زوينين يعني عطا الله ما يتشاف صراحة. والاثمنه مناسبة يعني مقارنة مع اكادير اثمنه مناسبة بزاف، وكاين le choix. وراكم عارفين بلي راه صحراوه معروفين بالملاح، وعندهم les valises، عندهم الصابوات الصنادل، عندهم واحد يعني واحد الماركة كتسمى سيمار زوينة بزاف، يعني les sabots ديالهم زوينين صراحة. كنت خديتو عندهم شحال هذا يعني تقريبا شي 3 سنين ولا 4 سنين، راه باقي عندي كيف ما هو. هنايا جينا لواحد المحل ديال الملاح سميتو غزاله، صراحة زوينين عندهم الملاح، وحتى الثوب ديالهم غزال والثمن مناسب، حيت كانوا وصاوني المهم وصاوني صحاباتي والناس اللي قراب ليا باش نجيب لهم الملاح، فديما صراحة كنجيبهم ليهم. يعني قلت علاش لا ما نشاركش معكم المحل وتشوفوا يعني تشوفوا المليحفات صراحة زوينين، شكال زوينين، الثوب غزال بزاف. هادو ديال البيجامات يعني تقدري ديري فيهم بيجامات كيجيو صراحة زوينين. الا بغيتو نشارك معكم شي بيجامات، صراحة انا ما خديتش ليا، ما نكذبش عليكم ما خديتش ليا، خديت غير الناس اللي قراب ليا. المرة الجاية ان شاء الله ناخذ تويبات ونصايب فيهم بيجامات ونشاركهم معكم ونوريكم حتى عند من كنصايبهم. صراحة راه كيطلعوا زوينين ومبردين، خصوصا في هذا الصيف كيجيو فيهم بيجامات غزالين. حسن ما تشريو بيجامه طالعه، هذه كتفصل. كتجي زوينة. هنا غادي نشارك معكم الشكيلات اللي كاينين عنده، وغادي نوريكم كاع داكشي اللي كاين في السوق، وغادي نخليكم مع la vidéo، وغادي تشوفوني ان شاء الله باللباس الصحراوي. صراحة واحد السيدة تلاقيت معها في واحد المحل، قالت لي لبسي هاد اللباس تجربيه وهذا، قلت لها ماشي مشكل ولبسو. المهم غادي نخليكم مع la vidéo ونرجع معكم من بعد. يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهيك سلام، يا ليلى وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد، يا ليلى وصلت على نبي، وبذكر الجلالات، يا ليلى وصلت على نبي، نجمو التوانسات، يا ليلى وصلت على نبي، يا على دار سيدي، يا ليلى وصلت على نبي، قالوا لي في الشوارع، يا ليلى وصلت على نبي، ومولاي علي بن يا ليلى وصلت على نبي. يوم الحد خرج سارة ولادي، يوم الحد خرج سارة ولادي، واللي يلقاني يزاودني بنية، واللي يلقاني يزاودني بنية. عليت عيني لسما وجبرت صافي صوربي، عليت عيني لسما وجبرت صافي صوربي، ظهر نجوم يا سيدي وضاو عليا، ظهر نجوم يا سيدي وضاو عليا. سرك في عبادك والهوى فيه عادي، سرك في عبادك والهوى فيه عادي، جودك يا سيدي محيله والسيا، جودك يا سيدي محيله والسيا. صلاة وسلام عليك النبي الهادي، صلاة وسلام عليك النبي الهادي، سيدنا محمد يا خير البرية، سيدنا محمد يا خير البرية. صلوا يا عباد على النبي الهدي، صلوا يا عباد على النبي الهدي، سيدنا محمد شفيع العباد، سيدنا محمد شفيع العباد. الله الله لموني لموني ولا جبروت ويا، لموني لموني ولا جبروت ويا، سيدنا محمد في راحتي والنايا، سيدنا محمد في راحتي والنايا. الله الله. اللهم صل على النبي، صلوا على الهادي، ما يشفع في هذا العبد إلا محمدي، سيدي وهي سيدي. الله الله والنبي يا رسول الله، والنبي يا رسول الله، الله الله والنبي يا رسول الله، والنبي يا رسول الله. المهم هنا درت وخديت كاع داكشي اللي خصني. من بعد جينا لسناك ياسين اللي معروف في كلميم، جينا نتعشاو فيه. خدينا هاد جوج ديال les salades و les sandwichs. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش باللايكات ديالكم والتعليقات ديالكم، وغادي نقول لكم شكرا لكم بزاف على التتبع ديالكم. وان شاء الله الفيديو الجاي غادي تكون فيه مفاجاة ديال واحد الشخص اللي عزيز بزاف ومعروف، وحتى نتوما تكونوا كتعرفوها. المهم ان شاء الله ما نحرقش المراحل، نخليكم ونقول لكم تهلاو في راسكم الى فيديو قادم ان شاء الله، وبسلام عليكم.